يا ليلى وصلت على نبي، يا ليلى وصلت على نبي، اذكر الله وانت ماشي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كيف دايرين اخواتاتي؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم فيديو جديد ومميز، غادي نشارك معكم رحلتي لمدينة بنزرت التونسية. مدينة زوينة بزاف وعندها طبيعة خلابة وأجواء كترد الروح. إذا كنتم أول مرة كتشوفوا قناتي مرحبا بكم، وما تنسوش تدعموني ب like واشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. وإلا عجبكم الفيديو شاركوه مع صحاباتكم. يلا خلينا نبداو الفيديو ونوريكم البلاصة اللي مشيت ليها بنزرت. راهي زوينة تبارك الله، فنه، مدينة غزاله بزاف. هنايا مشينا خدينا كاسكروت معروفة به بنزرت، كيكون بالطن، كيقولوا له كاسكروت لبلابي. هنا كنشوف في الحمام وانا نتفكر اليمامة اللي كنت حطيتها في الفيديو اللي فات، وقالت لي واحد البنت راها ما كترباش. انا لا، راه ماشي ربيتها، انا غير كنت عتقتها من واحد الكلاب كانوا غياكلوها وحيدوا لها داك الريش اللوراني، وبقات واقفة مسكينه في بلاصة ما تحركاتش وهما كيقلبوا عليها. ولات بنتي قالت لي نهزوها، وجبناها مع عندي قفز حطيتها فيها حتى ربات داك الريش اللوراني. كنت بغيت نشارك الفيديو ملي غادا نطيرها، راه بقات عندي اكثر من شي شهر، وانا اصلا كنت بغيت نخليها تطير، يعني ما كنتش غادا نخليها معايا دائما، ولكن كنت بغيت ندير فيديو وما كتبش انني بغيت نحلها كاني باش نعطيها تاكل وهي تطير. ملي وصلنا الحمد لله لبنزرت كرينا دار باش ندوزو فيها ليلة واحدة. بصراحة ارتحينا فيها شوية، والدار كانت زوينة ومريحه، وقلت نوريها لكم قبل ما نخرجوا ندورو ونكتشفوا بنزرت مع بعضياتنا. يلا خليكم معايا حتى الاخر، راه باقي كاين بزاف ديال الحوايج الزوينين. منين وصلنا للدار وحطينا حوايجنا ارتحينا شوية، وقلت ما يمكنش نكونوا في بنزرت وما نمشيوش للبحر، خصوصا انه قريب بزاف من الدار. هزيت وليداتي ومشينا. المهم هما بالفرحه سبقوني، اول ما وصلوا بداو كيلعبوا في الرملة ومن بعد هبطوا يتبحروا. حتى انا جلست غير كنتفرج في البحر، ما عمتش الصراحة، وبقى فيا الحال حيت انا هاد الخرجه جاتني لا غفلة، ما كنتش مخططه ليها. هنايا صافي خاصنا نرجعوا للدار باش يلاه ندوش لوليداتي باش ان شاء الله نخرجوا في الليل. لا تجبدي ديال ال basket راه بيبي من بعد، ولكن دابا لا خليتها لغدا الصباح. دابا حيت غنخرجوا غادا تدوشي وغنخرجوا. من بعد ما دوشت لوليداتي ولبستهم خرجنا باش ندورو شوية ونشوفوا بنزرت بالليل. بصراحة كنت متحمسة بزاف ومتشوقه باش نشوفها، اول مرة غنمشي ليها. هنايا درنا في الاسواق، عجبوني هاد الكسيوات، خديت منهم جوج، واحدة في البيج واحدة في اللون الزيتي. دابا نشاركهم معاكم. هنايا جلسنا، بصراحة ما كنتش جيعانه بزاف، ولكن راجلي كان بغى الحوت، هو وبنتي. جلسنا خداو هنايا شوربة بطاطا مقلية وسلطة مشوية وبريك وحوت مشوي. انا كنت بقيت شبعانه من داك الكاسكروت اللبلابي التونسي، الصراحة عجبني بزاف وبقيت شبعانه، ما كليتش معهم، ما بغيتش ناخذ لا شوربة لا بريك. خدا غير راجلي وبنتي هما اللي خداو. صافي هنايا درنا في الاسواق ديال بنزرت وكانت زوينة الصراحة. وعامره بالناس والليل. عرفتي هنايا عرفتي شحال الساعه؟ راه شي 12 تاع الليل، نص الليل هكاك كما كيقولوا بالتونسي. ايوا درنا شويه هنايا، الصراحه ما سخيناش، ولكن وليداتي عياو، راكم عارفين مع البحر وداك الشيء عياو. حنا كنا راجعين هنا للدار وبغيت ندوز لل pharmacie باش ناخذ واحد القطيره للعينين، هذيك المشيشه القطيطيسه اللي لقيناها في الدار مع والده، وكانت مولات الدار بغات تحيدها وقلنا لها لا غير خليها، يلاه والده جديده باقي الوليدات صغيورين. شفتوا ديك المشيشه البيضاء؟ هذا خديت لها واحد القطيره باش نديرها لها في عينيها، حيت انا فايت مني هكا كنت داويت واحد المشيشه بهاد القطره ولات لاباس. هنايا المشيشه جالسه كتخنزر فيا خايفه مني، راكم عارفين ما مولفاش بالناس اصلا، حتى مولات الدار ما مربياهاش، قالت لك غير دخلت لها من الزنقه وملي ولدات خلاتها. ايوا هنا صافي كنا راجعين، خليت لها هنا شويه صلامي وما سخيتش صراحه، كنا غادي ندوزو نهار وكان علينا ضروري خصنا نرجعو الغد ليه في الصباح، وما سخيناش بهاد المدينه. كنت بغيت نخرج بزاف وندور بزاف، ولكن ماشي مشكل، مره اخرى ونرجع ليها ان شاء الله. وهنايا شدينا الطريق لتونس. ايوا هنا البنات من بعد ما جينا من بنزرت ارتاحيت شويه. اول حاجه حطيت هذا ال cartable تتصبن، ومع الدنيا مشمشه دغيا نشفات. فرصه زوينه، لقيتها غير ب20 دينار، باقا جديده تستاهل. هاي دابا جايه المدرسه وداك الشيء، تهز بنتي المدرسه عندها جوج تبدل بيها. شوفوا زوينه. صبنتها والدنيا مشمشه. وخديت واحد الكسيوات انا غادي نوريهم لكم، شوفوا من اللور شي اول ما مشينا لقينا واحد حاط سيكان وداكشي ونا نلقاها، حسيت الصراحه فرصه. شوفوا من الداخل كيفاش دايره، فيها بزاف ديال الجيوبه فين تحط الماء، زوينه الصراحه تستاهل. عرفتي ما فيها لا ضربه لا والو، كي تكون هكا شي فرصه ولا شي حاجه الواحد ياخذ ماشي مشكل. المهم صبنتها حطيتها في الماكينه وحطيتها دغيا مع الدنيا سخونه كدغيا كرمات. ونوريكم اللبسات اللي خديت. خديت هادي وخديت هاد اللون، عجبوني خفاف هكا في الصيف نبدل بيهم، انا كيعجبوني هادو في الصيف. ماشي نسرحها نوريها لكم، خفاف يعني ماشي شي حاجه كنسخر بيهم، ولا ب25 دينار. ولكن واخا هكاك ملي قيستها ولات جات زوينه، ندير لهم هكا، ندير لها شي زيف غنلبسها مع هاد الزيف انا نوريه لكم. هي حاولت نسرحها باش تبان مزيان، دايره هكا كسيوه على بحال شوميز، جات شوميز طويله هكا زوينه الصراحه عجباتني. هذه قلت غادا ندير لها هاد اللون، غيمشي معها هاد اللون. باش نحيد الكاميرا، نحيد الفلاش باش يبان كتر. هاد اللون كيشبه هاد اللون، يجي مع هذا وصافي. المهم نبدل بهم غير في هاد الصيف باردين. وحتى هادي توب بحال في نفس التوب خديت، شوف كدير عرفتي مباشره التصوير كاع ما عطيها حقها، مباشره زوينه وتا ملي قصه صراحه زوينه عجباتني. هنايا غنطويهم بفولاراتهم. عندي غدا خارجه غنلبس وحده فيهم. ان شاء الله نلبس وحده فيهم غدا ان شاء الله. نخليها هكا. وهنا خواتاتي وصلنا لاخر الفيديو. كنتمنى تكونوا استمتعتوا معايا وعجبكم المحتوى ديالي. وإلا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا ب like وكتبوا لي الراي ديالكم في التعاليق شنو اكثر حاجة عجبتكم. وما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وشكرا بزاف على دعمكم، كنفرح بكل واحد فيكم، ونشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلامه.